السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا ان شاء الله بصحه جيده كالعاده دائما معكم كلثوم. اليوم ان شاء الله فغنشارك معكم هذه الطبق ديال الرز ولا الارز بالكفته، اللي كيجي زوين ولذيذ في نفس الوقت، يعني كوجبه ديال العشاء بحال هكا اولا حتى الغداء علاش لا. فكنتمنى الاعجاب ديالكم. ودابا ان شاء الله ندوزو للمقادير والطريقه. هنايا اول حاجه عندي 4 الحبات ديال المطيشه محكوكين، عندي 3 الحبات ديال الثومه، عندي تقريبا معلقه صغيره مع مرش ديال الملحه، وعندي هنا تقريبا واحد 400 غرام ديال الرز، وعندي هنا 300 غرام ديال الكفته، وعندي هنايا بصله متوسطه مقطعه رقيقه. بالنسبه للتوابل عندي هنايا نص معلقه ديال القزبور، ومعلقه ديال الفلفله حمراء، وشويه ديال الابزار، ونص معلقه ديال السكنجبير، وتقريبا نص معلقه ديال الخرقوم. وهنا عندي شويه ديال القزبر والمعدنوس. انا اول حاجه غادي نغسل الرز مزيان وغادي نصفيه نخليه يتصفى من الماء. صافي انا غادي نخليه، من بعد غادي ناخذ طنجره غادي ندير فيها واحد شويه ديال الزيت، غادي ندير داك الرز غادي نقليه مزيان في داك الزيت، غنضيف ليه واحد شويه الملحه، من بعد غادي ندير ليه الماء الكافي اللي غيطيب فيه داك الرز. ومن بعد هنا كناخذ مقله غادي ندير فيها شويه ديال الزيت، كندير ديك البصله اللي مقطعه رقيقه، غادي نضيف لها واحد الملحه. فالملح انا كتبقى على حسب، يعني على حسب كل الذوق ديال كل واحد. صافي غادي نخليها حتى غتقلى شويه، ومن بعد غادي نضيف لها الثومه، وهنا غادي نضيف مطيشه اولا الطماطم اللي محكوكه. صافي وغادي نخليه هنا حتى غادي تقلى ديك مطيشه شويه، من بعد غادي نضيف لها التوابل. وغادي نزيد هنا القزبر والمعدنوس، وهنا غادي نبقى نستمر في التحريك ديالها حتى تقرب الطيب. من بعد غنزيد لها واحد المعلقه صغيره ديال مطيشه ديال الحك اولا مركز ديال الطماطم. صافي من بعد كنحرك هنايا كناخذ الكفته كنشدها غادي نفرستها كلها بهذه الطريقه هذه، يعني غادي نحطها هكا غطرف، غادي نحاول انني نمزجها مع ديك مطيشه باش كتعطيني شويه هكا بالكثره، لانه حيت هذه الطريقه كتجي شويه بحال كثيره واحد شويه. صافي من بعد هنا غادي نخليو الكفته غادي طيب. هنايا انا بانت لي نشفت مزيان فضفت لها واحد 4 كاس صغير ديال الماء، يعني ماشي بزاف، يعني غير 4 كاس. فهادي كتبقى اختيار اللي بغى يضيفها يضيف، اللي ما بغاش بلاش. وهنا كما كتشوفوا الرز ديالنا راه طاب. ومن بعد هنا كناخذوا الطبق ديال التقديم فكنحطوا فيه بهذه الطريقه هذه، ولا كل واحد راه كيختار الطريقه اللي بغا. وبالنسبه للطبق ديال الارز اللي هو ديال يعني هذا بالكفته، فكنتمنى كان هو على هذا الشكل هذا، فكنتمنى الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع الاخوه والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.